يا المغربي يا المغربي، كنت ظنك ذكي اكثر من هكا على بالك، اقسم بالله. وانت الاول اللي على بالك باللي انايا خاطيني الفتنة وما نحبش الفتنة، بصح اليوم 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 جاي ندافع على بلادي. هذا ما كان جزائريين، كل جزائري كل جزائري كل جزائري partager هذا الفيديو، كل جزائري ي partager هذا الفيديو. يبقى من الغباء تاعهم هبطوا فيديو البارح وقال لك باللي جزائري مناصر جزائري سرق talkie walkie تاع الشرطة تاعهم ولا. النيجيري كان المغرب 2025. شوفوا معايا هنا كيتم السرقة ديال جهاز ديال اللاسلكي ديال المخابرات الامن الوطني. ويبا هذاك السيد اللي دا talkie walkie وخباه، خبى talkie walkie هكا، هذاك من جماعتهم ولابس الزي الجزائري باش يشوه الجزائر. والدليل القاطع تعرفوه هذا، تعرفوه هذا، هذا تعرفوه هذا، هذا هذا eh ben هو هذا بالذات، هذا اللي كان يسب الجزائريين comme par hasard، comme par hasard لابس الزي الجزائري في اخر مباراة ومنوض الدبزه. هادو كامل المغاربة اللي تشوفهم دايرين الدبزه، هادو لهنايا هادو كامل المغاربة. فضحتوا روحكم بروحكم، اقسم بالله غير فضحتوا روحكم بروحكم. عندي سؤال ليكم برك، ما خممتوش في المليون المغربي هذاك اللي راهم في الجزائر؟ ما تخموش فيهم نتوما هذوك ولا تخمم في روحك برك؟ المهم نشوه الجزائر باش ما تطلعش كاس العالم. معناها نتوما درتوا هذيك الفوضى كامل باش تبينوا مش عارف اه مانيش عارف باللي حنايا الشعب هماجي وهما، وانتوما جبتوا لنا اكبر دليل باللي هذوك هما نتوما، بسبة الشخص هذا اللي سب الجزائريين وفي المباراة اللي بعدها لبس الزي الجزائري ومنوض دبزة. اقسم بالله غير اغبياء، حق ربي غير اغبياء. على بالك شغل تهبط فيديو باش تبرأ جزائري، انت في راسك باللي راح تبهدل الجزائري باللي سراق، لكن فضحت روحك. جزائريين ما ديرليش like، ما ديرليش abonner، partager هذا الفيديو. عمري في حياتي ما قلت لواحد partager فيديو، partager هذا الفيديو ونور الرأي العام هكا المغربي يدق.